السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة سيلاميد. ان شاء الله غادي نشوفوا في هذه الحلقة هذه حلقة من حلقات langage C. في هذه الحلقة هذه ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا بعض القيم الذي كنطلبوها من l'utilisateur انه يدخلنا، وفي الاخير كنحسبوا عدد القيم اللي دخلنا. نبداو على بركة الله. int x غادي نحتاجو القيم اللي غادي نطلبو من l'utilisateur يدخلها، وواحد nombre واحد ال compteur اللي غادي يحسبنا القيم اللي دخلنا. هادشي اللي غادي نحتاجو. نطلبو من l'utilisateur انه يدخل واحد ال valeur printf n entrez une valeur deux points scanf %d virgule slash x. هنا غادي نستعمل le mot while. شنو الدور ديال while؟ الدور ديال while انه مادام يعني كاين واحد الشرط واحد condition، مادام ان هاد x هذا ما خاص الا ما كانش كيساوي مثلا واحد ال nombre ندخلو من عندي مثلا 1000 عفوا 1000، مادام انه ما كيساويش هذاك ال valeur اللي غادي ندخلو 1 2 3 4، مادام انه ما كيساويش 1000 غادي نوليو نطلبو منو يزيد يدخل. يعني مثلا دخل العدد رقم 1، دخل العدد رقم 1 كنوليو نطلبو منو يدخل عدد واحد اخر ثاني، كيدخل مثلا 2. الى دخل 1000 صافي كيتوقف، انه مادام ما كاينش 1000 يعني ما دخلش هذا العدد هذا، ارجع واللي طلب منه يدخل une valeur اخر. Entrez une valeur, entrez une valeur, entrez une valeur scan %d slash x. مادام انه ما كيساويش هذا العدد اللي دخلنا، انه غادي يطلب منه يولي يدخل عدد اخر حتى انه يدخل 1000 عاد تحسب لي le nombre. هنا خصني نحسب مادام انه العدد اللي طلبنا من l'utilisateur يدخلو ما كيساويش 1000، غادي يحسب لنا ال nombre ديال الاعداد اللي دخل. هنا np plus plus، مادام انه مثلا دخل 1 غادي تحسب هنا np plus plus كيزيد بواحد، يعني يعطيه valeur 1. مثلا دخل 2 ولا دخل 2 غادي يحسب deux variables، دخل 5 غيحسب 3 les variables. حنا غادي نشوفو بعد ما اكزيكوتيو ان nombre i plus plus كيحسب 1، فهمتو. هنا في الاخير كن afficher le total ديال les variables اللي دخلنا، total des variables عفوا des variables et deux points slash d virgule np ال nombre اللي دخلنا. Exécuter enregistrer. ننتظروا بعد ما مثلا ندخلو une valeur، مثلا عندنا 15، هذا ال nombre الاول 1، مثلا ندخلو 6، ندخلو 8، ندخلو 12. كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندي 4 les valeurs، 4 les valeurs. غادي ندخل 1000، يعني هو يعني ما نبرك 1000 غادي يحسب لي المجموع، غادي afficher لي شحال من nombre دخل 1000. ها هانتوما كتشوفوا معايا دخلت. 4 les valeurs، 1 2 3 4. 1000 ما محسوباش. علاش؟ 1000 هي بحال الشفرة اللي غادي نعطيه باش يحسب لي les nombres اللي دخلت. نعاودو ونزيدو نفهمو اكثر بهذا المثال واحد اخر. مثلا غندخل هنا 26 13 6 7 9. شحال عندي؟ 1 2 3 4 5. دابا غندخل الشفرة باش تحسب لي، بحال ندخل نعطيه واحد الكود باش يحسب لي ال nombre اللي دخلت. مثلا شحال عندي هنايا؟ 5 les valeurs، خصو يتافيشا لي 5. ندير 1000، هانتوما كتشوف معايا تافيشا 5 5 5 هي اللي طلبت منه تافيشا. هنا كتكون انتهت الحلقة اليوم. كنتمنى ان الفيديو يعجبكم وحتى الشرح يعجبكم. الا كانت شي حاجة ما مفهوماش يمكن لكم توضعوها في ال commentaire، ونتمنى انكم تشتركوا على القناة سيراميد باش يوصلكم اي جديد كيتعلق في عالم البرمجه. ما عليك الا تدخل لقناه سيراميد، تدخل قناة سيلاميد والضغط على زر الاشتراك هنا، الاشتراك باش يوصلك اي فيديو كيتعلق باي langage. يمكن لكم توجدوا كثير الا بغيتو تستافدوا les langages وحدين اخرين تعلموا. كاين langage C اللي كنخدموا به دابا، كاين ال SGBD 1 les bases de données، langage l'événementiel ديال ال graphique، les applications bureautiques، l'Excel، Word. ضغطوا على هاد الزر هذا غتلقاو تاني autres les langages، كاين langage ال VB، ال HTML، C#، وان شاء الله غادي نزيدو بعض البرامج اخرى. ما عليك الا الضغط على زر الاشتراك باش يوصلك اي جديد. ونتمنى الحلقة تعجبكم، وما تنساوش تشتركوا، كذلك تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي انهم محتاجين حتى هما يتعلموا البرمجه. شكرا، دمتم برعاية الله.